انت لما مشيت لاحمد الصادق ده في الفيديو حسيت بيه كان داير يدقك. يا والله احمد الصادق ده. انت مالك عملت شنو؟ احمد الصادق ده ناس ردوا لي، والله احمد الصادق ده ما بزعل الجماهير، واحمد الصادق ده اكبر مني ذاته. والله احمد الصادق ده ما كذب ليك، زول استاذ كبير جدا جدا. وزول معلم وزول راس، انا يعني ما اكذب ليك، انا زول بستمتع منه. انت هو ماله زعل منك؟ والله احمد الصادق يعني اتضايق منك فجأة كده في الفيديو. يا اخي في ناس مصورين كاميرات كثيرة. بس ضايقني ان احنا قاعدين تليفون، يا اخي ليش نشغل الشغل ده؟ ولكن انا زعلني كده غلطنا. لكن حقي على حقه علي. الله يديك العافية. وزعل من كلمة فنانات دي صح؟ اي والله يا اخي فنانات، ما في ناس فنانات كتير. قلت له انت واخوك فنانات وزعل، يعني انت ما قاصد. يا اخي ربنا يهديه. راضيته؟ اي راضيته وقلت له كده وكده، لكن انا من زعلته ما لقيته ثاني، دار عادي اعتذر له، ما اعتذر له بالتليفون، يا ما يقول زود خايف شنو شنو، زود خايف شنو. انت ما عادي القاه في تليفون، يا احمد الصادق امورك تمام، معليش يا اخونا وشنو شنو. من غير قصد. من غير غلط، من غير قصد. زي ما مصورين الكاميرا. اي.